ارتاح، انا بغيت لك شاي وقهوة عند الجول. الحمد لله والشكر، بسم الله الرحمن الرحيم. مبروك للاعبين، للكادر التدريبي، الاتحاد والجمهور اللي حضر المباراة واللي في العراق. أكيد منتخب العراق دخل بطولة كمنتخب بطل لهذه البطولة، النسخة في البصرة. فأكيد بطولة الخليج هي صعبة، قبل تمتلك منتخبات على مستوى عالي. أكيد اليوم المباراة كانت صعبة، بداية دائما بداية بطولة تكون صعبة، ما تعرف المنافس. فأكيد الفريق اليمني من الفرق المحترمة، فريق محترم، قدم مباراة طول ال 96 دقيقة. في كم فرصة جلال، بس أنا قصدي لما بديت أقول لك محتاج شاي وقهوة بشوف ردة فعلك، بس هجومك لقى صعوبة في الاختراق والتسجيل. أكيد لقى صعوبة، تعرف أنت الفريق بيدافع ب 11 لاعب في الخلف، صعب أن تحصل فرصة ولازم تصبر. كرة القدم صبر، صبرنا والحمد لله والشكر. سجل أيمن، وإن شاء الله أمامنا مباراتين مهمة على مستوى عالي، إن شاء الله نقدم الأفضل. العراق مكتمل، ماكم عذر، نجوم وكلهم متواجدين وما شاء الله، حتى الشباب عناصر قوية. أكيد ماكو أي عذر، أكيد قلت لك إنه البطولة مهمة ودخلنا كبطل للبطولة السابقة، فإن شاء الله نعزز هذا الشيء. ما رحتوا بعيد، 45 دقيقة بين البصرة وبين الكويت. أكيد هو ماكو فرق، إن شاء الله كل احنا خليجيين وكل احنا عرب. نتمنى أنه تظهر البطولة بالبصرة ولا في الكويت، فإن شاء الله كل احنا واحد. الله يعينكم على البطولة، البطولة هالسنة صعبة. إن شاء الله هي أكيد صعبة قلت لك، فماكو شيء صعب علينا إن شاء الله. توفيق يا جلال، شد حيلك.